السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المتتبعين الكرام. اليوم الموضوع ديالنا على هاد الأم اللي حرقوها في الكبدة ديالها، اللي رزاوها في الولد ديالها محمد اللي عنده 15 سنة، جماعة أغبالو ميدلت. هاد الولد هذا كيف ما كانوا تيقولوا لاواه مشنوق قاتل راسو. هاد الولد ما كيبانش انني قاتل راسو، كيف ما كتشوفوا شوف البلاصة اللي شنق فيها راسو كيفاش دايرة. هادشي كله كذوب، يعني هاد الولد ما قاتلش راسو. يعني كيف ما كتشوفوا البلاصة اللي لقاو فيها محمد فيها تقريبا نص متر، ما كتجاوزش ولا نص متر. محمد لقاو عنده ضربه في الفم ديالو، وضربه في الحجر ديالو، وضربه في الكلوه ديالو. يعني كيدل محمد ان قتلوا شي حد وجابوه هنا وعلقوه هنايا. كيف ما كتشوفوا الكرده ما مزيرالوش على العنق ديالو. محمد رزاو ميمتو فيه. محمد كانت في العمر ديالو 15 عام. محمد كان تيقرا في المدرسة، كان كيدرس، كان مرض باه وكان طاح بواحد المرضى اللي صافي ما كانش قادر يسرح. محمد مسكين قال باه صافي يا با غير ارتاح، انا غنمشي نسرح الغلم. وهو بدا كيسرح في بلاصة باه. ومنين كان باه كيسرح كان هو فاش كيجي من المدرسة كيحط الشكاره وكيمشي يعاون مو في الفيرما، كيخدم معاها هكا باش هاز الحمل ديال الدار مع والديه. واحد النهار كيف ما عاودت الام ديالو سمعات مول الفيرما كيتغاوت مع محمد بواحد الصوت بواحد الحرقة. قالت له مالك سيدي، شنو اللي ضاع لك؟ قال لها محمد طلق ليا الغلم وضيعني، يعني طلق ليا الغلم في الدان ديالي. قالت له الا ضاعت لك شي حاجة او مشات لك شي حاجة نخلصها لك. قالت له مسحها فيا. ناض هو قال لها غدا غادي ندعيك عند المقدم وعند الشيخ. محمد في العشية مشى يسرح، كلا مسكين اللي كتب الله، كلا خبيز وكلا اتاي وشرب ميها ومشى يسرح ودا معاه قريعه ديال الماء وركب على الحمار ديالو ومشى صاق الغليمات ومشى يسرح. في العشية رجعت الحماره للدار، ولكني محمد ما رجعش حيت محمد تيركب عليها. خرج الوليد الصغير طل على برا، قال الام ديالو ماما راه ما جايش محمد، جاية غير الغلم بوحدها. تما بداو كيقلبوا على محمد. هزها واحد السيد معاه في الموتور، يعني من القبيلة ديالهم تما، مشى كيقلب هو وياها على محمد. فاش وصلوا لهذيك البلاصة داك السيد نزل على الموتور وشد فراسو وقالت له ياك لاباس؟ قال لها الله يصبرك، محمد مات. في لقاو محمد، يعني لقاوه مضروب 3 ديال الضربات. محمد مشنوق في واحد الحبل اللي ما كيتجاوز واحد يعني نقولوا 2 ديال العمدة، واحد معنق واحد، فيهم في العلو ديال واحد نص متر. محمد كان طاوي ركابيه بحال كيسجد وكان مهبط يدو الارض، من المستحيل يكون شانق راسو. يعني هاد الولد كيف ما قالت مو واش ما غادي يفركل ما غادي يركل، قالت لهم محمد عمرو تقلق، محمد كان ضحوكي، محمد كان ما كيتقلق ما كيتعصب ما حتى شي حاجة، من المستحيل انني يشنق راسو. تنقول هاد الناس حشومه عليكم وعيب عليكم ان قتلتو واحد الدري اللي مازال شاب، واحد الدري اللي مو مازال طامعه فيه الخير، واحد الولد اللي مازال ما حلش حتى عينو في الدنيا، مازال طفل بريء، وحرمتوه انه وحرمتوه مو منه وحرمتو الاب ديالو منه. ولكن ما تنساوش حرمتو راسكم من الجنة، حرمتو راسكم من اللي دايما لكم. ولكن الدنيا غير ضحكه عليكم، الدنيا اليوم ولا غدا تدفعك ما غاديش تشدك. يعني الانسان اللي كيعمر راسو غير بالدنيا تيكون غالط بزاف، حيت الدنيا يعني غادي تدفعك الهوا. الانسان كيف ما تيقولوا الدنيا غير دار الحرث، واللي حرث شي هنا كيحصدوا ليه. يعني الانسان اللي كيدير شي جريمة ولا يدير شي مصيبة ولا يرزي شي حد في صحته ولا يرزيه في عمره، تيكون باع الجنة وشرا جهنم. اروا مصيركم غدا اليوم القيامة، ارى مصيركم اليوم غدا اليوم الحساب. يعني كنتمناو من الله هاد الانسان وهاد المجرم اللي قتل هاد الشاب قبل ما ياخذ الجزاء ديالو من عند الله سبحانه وتعالى ياخذ الجزاء ديالو هنا. كنطلبوا من المسؤولين يشدوا المجرم الحقيقي، ما يخليوش الدموع ديال هاد المراة يمشيو هكاك، ما يخليوش الحياة ديال هاد الطفل ديال هاد الشاب هذا يمشي غير هكاك. الروح عزيزه عند الله، ربي مهما تيخلق واحد الروح الا تيخلقها باش تعيش، تيخلقها ربي حره، تيخلقها ربي وتيخلق لها رزقها. ماشي يجي روح نفس بحالك بحالها وتجي تقتلك، عيب، حشومه. يعني هذا يعني ما كاينش في الدين، ما كاينش في الدين. واخا هذا الانسان يكون ما نعرف كافر وكيحن يحن في واحد اخر، حشومه يقتل هذا الطفل هذا وهذا الشاب، واخا يكون ما نعرف شنو دار له، واخا ما نعرف يكون ما شنو دالو كاع، حشومه ينهي العمر ديالو. كما تيقولوا محمد شنق راسو، من المستحيل انني هذا الشاب هذا يشنق راسو ويقتل راسو بديك الطريقة. كنتمناو ان شاء الله من السلطات ومن الدرك الملكي ومن جلاله الملك يتدخل في هذا الملف هذا، وتاخذوا الحق لهاد المراة هذه، تطفى ديك النار اللي شاعله في القلب ديالها. وهاد محمد ماشي ولد هاد المراة بوحدها، ولد المغاربة كاملين، ولدنا وخونا في الاسلام. يعني وكنا خوت، وكنا خاص الانسان يد في يد، وخاص الانسان كيف ما تبغي لنفسك تبغيه لواحد اخر، واللي كيبغي الاذى لواحد اخر راه يتاذى هو الاول. محمد تقتل في بلاصة اخرى وجا تعلق تما. محمد هو اللي كان تعاون ميمته، محمد هو اللي كان خدام على والديه، محمد هو اللي كان طالع راجل ديال الدار وكان هاز المسؤولية ديال العائلة. محمد اللي كان مازال طفل ومازال خاصو يقراو البلاصة بلاصتو في المدرسة، ماشي بلاصتو يهز مسؤولية ماشي ديالو، ولكني هذه هي الظروف وباش حكمات عليه. يعني خاصو ضروري يعاون باه وامو، ما عنده مسكين ما غادي يدير. وهذه هي النهاية ديالو وكيفاش كانت. وتنقول حسبنا الله ونعم الوكيل. كنتمنى من الله هذا المجرم الحقيقي ياخذ الجزاء ديالو وما يبقاش حر عايش بحال ما كاينه حتى شي حاجة. خاص الانسان اللي ارتكب جريمة ويضيع واحد في سميتو تكون البلاصة ديالو في السجن. محمد علم قلوبنا كاملين، ومحمد بقى فينا كاملين، وهاد المراة هادي قطعت القلب ديالنا. نتمناو من الله يعطيها ربي الصبر ويبين المجرم الحقيقي اللي ضيعها في ولدها ياخذ الجزاء ديالو. والسلطات الملكية، الدرك الملكي، ان شاء الله يشدوا هذا المجرم قريبا عاجلا باذن الله. والطفال الحرقة شوية ديال هاد المراة هذا، واخا ولدها عمرها تنساه، ولدها عمرو يتعوض، ولكني تلقاه ان شاء الله من طيور الجنة، تلقاه ان شاء الله قدامها، تلقاه ان شاء الله في الدار اللي دايمه للجميع. كلنا محمد، كلنا محمد. نتمنى والله ان شاء الله تكون شي اخبار على المجرم اللي قتل محمد. تنقول لكم اخوتي الفيديو ديالي وصل النهاية ديالو، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. مع السلامة.